مساء الخير غالياتي. اليوم جبت لكم بسبوسه بحبه بيض. ايه نعمي بحبه بيض، ديروا سنيوه هذيك في ال moule العجيب، تجيكم خفه وتجيكم بنه. بسم الله، نبداو على بركة الله. عندي كاس، انا كيلت بهذاك تاع لاتاي، كاس تاع سكر، 3 كيسان تاع الماء، ديروهم فوق النار يغليو حوالي 10 دقائق، طفيو عليهم. درت لها براج هكايا تاع تشينا، parce que البسبوسه هذه نروحو نديروها بالتشينا. بسم الله، ديروا حبه بيض خياتي، ندير عليها نص كاس هذاك تاع اتاي تاع السكر، نضيفو قرصة ملح. دوك نخلطها bien خياتي، ونضيفو نص كاس هذاك تاع اتاي تاع الزيت، نحرك ندخلو كاع هذيك الزيت bien خياتي، بلا ال fouet بلا، تجيكم هايلة. دوك نضيفو نص كاس اتاي تاع الحليب. هذا الحليب دفيتو شوية خياتي، كيما شفتو هذيك الحبة بيض بانت لكم هكذاك شوية، كانت في فريجيدير درتها في الماء سخون. دوك عندي le zeste تاع التشينا، ديروا لها هذيك حبه تاع التشينا العصير تاعها كامل، تجيكم خياتي واحد البنه شي تقولي راكم تاكلوا في قلب اللوز. دوك عندي ربع كاس هذاك تاع المزهر. دوك عندي كاس ونص تاع سميد، سميد عندي moyen خياتي، نتوما ديروا واش عندكم. عندي sachet تاع la levure chimique، ساهله مهله توجديها في وقفه وتجيكم واحد البنه خرافية خياتي. دوك بسبوسه كيما تعرفوها بسميد بصح تشرب. دوك نتوما كي ديروا هذاك، انا هنايا درت نص كاس هذاك الكاس تاع اتاي تاع noix de coco، noix de coco وتشينا، واش نقول لكم، واحد الريحة واحد البنه، يا سلام يا سلام. اللي ما جربتهاش ب noix de coco وتشينا غير جربها. قلت لكم شي تقولي راكم تاكلوا في قلب اللوز، تجي واحد البنه هايلة. دوك ندخلوها حوالي 5 دقائق باش نديروها في هذاك ال moule. خياتي ديروها جارية شوية parce que تشرب، كيما تعرفوا سميد يشرب. شوفوا خياتي كي تولوا لعندها كيفاش تلقاوها. normalement ما كاش اللي ما عندهاش هاد ال moule خياتي، هاو يتباع 20,000. اذا عجبتكم الوصفة نولي ندير لكم فيه وصفات هكايا اقتصادية وتجي تمتم. شوفي ديروها في ال four حوالي 10 دقائق هكذاك، ربع ساعة، وتنحوها، تحمروها من تحت ومن الفوق ونحوها خياتي على 160 170 درجه. دوك كي بردت ليه هذيك الشربات تاعي ندير لها هكا عيتيك هذاك الشربات، تدي لكم كاع هذاك الشربات خياتي، تجيكم سوا سوا. انا نحبها هكايا كي تكون رقيقه، من بناتي يحبوها كي تكون رقيقه شوية. نتوما اذا حبيتو تجيكم عالية ديروا كاس كاس كاس، كاس تاع سكر، كاس تاع الحليب، وكاس تاع الزيت هذاك تاع اتاي. انا درت غير نص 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 وجاتني ما شاء الله. دوك كي بردت لي كامل خياتي درت لها شوية عسيله هكايا من الفوق باش تعطينا هذاك اللمعان، وزينها بشوية noix de coco براج تاع تشينا هكايا من الفوق. نتوما اذا حبيتو خلوها برك هكذاك. هذيك العسل اللي نطيبها في الدار خياتي، اللي ما جربتهاش غير تروح تجربها في هذا رمضان، ديري بها كلش خياتي وناجحة 100%. surtout اذا درتيها هكايا في تاع الشجاج تقعد لكم حتى العام. كتبوا cuisine كريمة تخرج لكم. شوفوا خياتي اللي وصلت حتى لهنايا دير لي هذاك ال j'aime، دير لي commentaire شباب اللي يطلع في ال moral، تقول لي اما وصفه اللي حبتها نديرها لها ان شاء الله. وانتي دينا غير كل ذيك هذا يتوزامنا، وانتي دينا غير كل صيام منك في الجنة ان شاء الله. ذيك هذا يتوزامنا شعبان كي كما متزرم تراجب مع شعبان مليح لي صوم خياتي ان شاء الله. هذه يقبل ربي فلانا ويقد فلاونت ان شاء الله. شوفوا خياتي نوريها لكم كيفاش مشربح، شوفوا مشربح حتى للقلب وتجي بنينه، تجي خياتي واش نقول لكم بنه على بنه. شوفوا خياتي هاد منا ان شاء الله تيتسيم تيوراونكم مثلا تيديسيان اي تكتبي les commentaires مكيستوسات. ما بقى عليا غير نقول لكم bye bye، مع السلامة. حملاكم اطاس.